المصلح الموعود أكرم بالذي قد كان يوما قبلة العظماء. المصلح الموعود أكرم بالذي قد كان فخر العلم والعلماء. كم طالب لصلاته ودعائه فدعاؤه سر لكل شفاء. جادت يداه بكل خير وافر، هذا سليل الخير المعطاء. فاضت مكارمه وعم حنانه، فأضاء دنيا البؤس والبؤساء. علقت به كل القلوب صبابة، حتى غدا أملا لكل رجاء. يا أيها الشبان، هل من راشد منكم يلبي إن دعوت ندائي؟ إن كان فيكم للمروءة نخبة فترسموا أبدا خطى الشرفاء، وامضوا على درب الجهاد جحافلا للأحمدية تحت كل سماء. أعلامكم خفاقة وقلوبكم نبع الشجاعة عند كل لقاء. وتعلموا أن الجهاد فريضة في عالم الصلحاء والنبلاء. وإذا قريش قد تعالت مرة بالسيف يفلق هامة الأعداء، فجهاد هذا اليوم صوت صارم متجاوز الأبعاد والأصداء. ليس الجهاد بخنجر وبمدفع، أرض الجهاد منابر الخطباء. قم في ذرى المجد حي اليوم ذكراه، فليس للمجد إن ناديت إلا هو. فاق الأنام بعقل راجح وتقى، والدهر ما فتئ الرحمن يرعاه. طابت به الأرض واخضرت مرابعها، ونور البدر نور من محياه. قال انصروني، فهبت حوله أسد لم يعرفوا قط دنيا غير دنياه. جابوا البلاد دعاة للهدى، ورووا للناس عما تجلى من مزاياه. هذا الذي نشر القرآن غايته كشف الحقيقة تبدو من خفاياه. مساجدا في بلاد الثلج عمرها، وأنفسا بارك الرحمن مسعاه. تشبهوا بكرام الناس واتعظوا
بمن وعى قلبه رشدا فلباه، ودونكم عالم رحب تجول به كل الخلائق أشكال وأشباه، فمنهم يافع قد حطه خلق ناب وشيخ لباس العز أصباه. تحية لكم في يوم عيدكم، عيد سعيد ورب الكون جلاه.